سلام، ان شاء الله تكونوا ملاح. لأول مرة يدخل القناة يضغط زر الاشتراك ويدير جام ويدعمنا. اليوم راح نحكيو على فكرة غامضة بزاف، فكرة تعبت العلماء وتعبت الناس بزاف، اللي هي فكرة السفر عبر الزمن. هذه الفكرة من أغمض الأفكار على مر التاريخ، واليوم راح نحكيو على قصة عجيبة غريبة صارت في 2006 يوم الأربعاء 23 أبريل. كان شاب في عمره حوالي 20 سنة، أي كان في العشرينات من عمره، يرتدي ملابس ذات موضة قديمة. يعني الموديل تاع الملابس مشي 5 سنين، مشي 10 سنين، ولكن يبان حوالي 20 سنة الموضة نتاعو. وكان رافد معاه كاميرا، الواضح انه ايضا الكاميرا اصدارها قديم بزاف. كان هذا الشاب يدعى سيرجي، ويدور في شوارع بلغاريا ويسقسي اي واحد مار والناس اللي تما على اسم شارع غير موجود، بحيث انه الناس في اوكرانيا حسبت لهم سائح وراهو مبحر هنايا. بقى سيرجي يحوس وهما يقولوا له ما كاش هذا الشارع، ولكن سيرجي بقى واثق انه الشارع موجود هنا، حتى اضطرت انه الشرطة تتدخل، الشرطة الاوكرانية، وداتو قعدوا يسقسيو فيه. الشرطة الأوكرانية في أول الأمر ظنت أنه سائح ضائع، وطلبوا منه الوثائق الهوية الوطنية. وهنا بدأت المشكلة، بحيث سيرجي جبد لهم وثائق تعود للاتحاد السوفيتي. ما تنسوش بلا نهضروا تاريخ 2006، والاتحاد السوفيتي كان في 1950. وللأسف أن الاتحاد السوفيتي سنة 2006 كانت عنده مدة زمنية كبيرة من اللي اتفكك. سيرجي لما جبد الوثيقة التعريفية نتاعو كانت فيها صورته وتاريخ ولادته سنة 1932. يعني لو كان نحسبه من 1932 ل 2006 راح نصيبه العمر تاعو على الأقل 74 سنة. ولكن المثير للاهتمام أنه سيرجي في 2006 كان في عمره 20 سنة. من بعد الشرطة بطبيعة الحال شكوا باللي سيرجي مجنون، وعرضوه على الطبيب النفسي والطبيب العقلي. والطبيب في أول الأمر بدأ يسقسيه أسئلة يعني بديهية. أول سؤال طرحه عليه هو: ما تاريخ اليوم؟ سيرجي جاوب بكل ثقة وبكل حزم: 23 أبريل 1952. انصدم الطبيب وقال له اليوم 23 أبريل 2006. ولكن سيرجيو كان مصمم وواثق أنه تاريخ 23 أبريل 1958، وكان مقلق ومتوتر بزاف. يعني الفرق 48 سنة، وليست سنة أو سنتين أو 10 سنوات، وإنما 48 سنة. لكن سيرجي بقى مصر أنه اليوم هو 23 أبريل 1958، وكما فهموا الطبيب قعد مقتنع بهذه الفكرة، لأنه خبرهم أنه قرأ في الجريدة صباحا أنه هذا هو تاريخ اليوم. وهنا بدأ الجزء الثاني من أسئلة الطبيب أو من المقابلة، بحيث سقس الطبيب سيرجي وقال له: وشنو هي آخر حاجة راك متفكرها من اليوم؟ قال له سيرجي: أتذكر أنه كنت مع صديقتي فالنتينا نتجولوا في الشارع، بعدين فالنتينا أخذت لي صورة، وأخذت صورة للمدينة أو الشارع، ثم طلع من الفوق جسم أسود يطير في السماء بصورة عالية جدا. سأل الطبيب سيرجي: هل كان ذلك الشيء طائر؟ قال سيرجي: لا أدري، ولكن يبدو أنه كذلك، ولكن أول مرة نشوف هذا الطائر في حياتي. يقول أنه بعد أخذ آخر صورة لسيرجي وجد نفسه في هذا الشارع. يقول: وجدت نفسي هنا وما وجدت فالنتينا، وأنا ضائع وأبحث عن هذا الشارع وعن فالنتينا. ولكن الطبيب النفسي بدأ يآمن سيرجي. علاش؟ على خاطرش كان على باله باللي سيرجي ليس مريض نفسي أو مريض عقلي، والكلام اللي كان يقول فيه كان من صميم الحقيقة، وما كانت عنده ولا شكوك أو ظنون 1% أنه سيرجي مريض نفسي.
من بعد وش خبر الطبيب الشرطة؟ أنهم يدوا الكاميرا ويعرضوها على مختصين باش يخرجوا الصور اللي راهو يهضر عليهم سيرجي. من بعد حقيقة جابوا مختصين وخرجوا الصور وانصدموا، بحيث صابوا الصور اللي يهضر عليهم سيرجي كامل موجودين في الكاميرا. ويقولوا المختصين أنه فكرة بقاء الصور داخل الكاميرا مدة 48 ساعة من المستحيلات السبع. علاش؟ على خاطر المدة القصوى للاحتفاظ بالصورة في تلك الكاميرا إصدار 1958 هي 20 سنة فقط، والصور كانوا يبانوا أنهم ما عندهمش وقت بزاف من اللي تصوروا، يعني مدة 5 ساعات 6 ساعات 8 ساعات لا أكثر. والصور اللي صابوهم هي صورة الشارع سنة 1958، يعني الصورة تبين الشارع في تلك الفترة. وداو صورة أيضا سيرجي وفالنتينا ونفس الملابس اللي كان لابسهم سيرجي هذاك النهار. وداو أيضا صابوا صورة الجسم طائر أسود كان فوق من السماء صورته فالنتينا. من بعد العلماء والأخصائيين والأطباء والشرطة ما صابوش تفسير لواش راهو يصرى، ورسلوا سيرجي للطب النفس ووصفوا حالته بأنه مجنون. وبعد فترة اختفى سيرجي من الغرفة بطريقة غامضة. علاش؟ لما نقول لك أنه مجنون داخل غرفة، يعني الغرفة هذه ما فيها طاقة، ما فيها حتى حاجة، منعزلة ومغلوقة كامل. كاين منفذ واحد للغرفة اللي هو البوابة، والبوابة مستحيل يعبرها سيرجي. علاش؟ لأنه فيها الأمن مشدد. إذن من بعد وش راح دارت الشرطة؟ شافت التقرير تاع سيرجي وتفكروا وش كان يهدر، وقال لهم صديقتي اسمها فالنتينا. الشرطة راح دارت بحث دقيق أو استقصاء دقيق حول كل وحدة يبلغ من العمر نتاعها حوالي 74 سنة، اسمها فالنتينا وقاطنة بنفس المدينة. من بعد الشرطة الأوكرانية لقات فالنتينا وأخذوا معها حوار ولقاء وسقساوها على سيرجي. قالت لهم حقيقة أنا لما كنت أبلغ من العمر 20 سنة كان عندي صديقي اسمه سيرجي، ولكن سيرجي آخر مرة تلاقيت به لما خرجنا أنا وياه في نزهة وكانت عندي كاميرا. لما صورته بالكاميرا أنا غبت عن الوعي واختفى سيرجي، ودرت بلاغ أنه سيرجي مختفي منذ سنة 1958 ما زلناش شفناه. الشرطة وش راح دار التاني؟ راحت بحثت في كما نقولوا أرشيف البلاغات، وبحثت في الأرشيف سنة 1958 في الملفات المفقودين، وصابت حقيقة أنه سيرجي كان مختفي، وبلاغ مقدم سنة 1958 باسم سيرجي، بحيث أنهم انصدموا لما شافوا صورة سيرجي في الملف مطابقة لسيرجي اللي جاليهم وجاي بلغهم أنه راهو مختفي وراهو ضايع في المدينة، وأنه جاهم من 1958. كيفاش راح نفسروا هذه الحادثة، حادثة سيرجي؟ يقولوا البعض أنه سيرجي مستحيل يكون حقيقة، بل هو كائن من الجن، يعني استطاع أن يتشكل في صورة سيرجي وقدر يدخل ويخرج كما يحب. التفسير رقم 2 هي أنه حقيقة يمكن السفر عبر الزمن، وهذاك الطائر الأسود اللي كان في الصورة ما راهوش طائر، وإنما الثقب الأسود هو اللي خلاه يعبر من خلاله الزمن آخر. تفسير رقم 3 أنه سيرجي قدر يسافر عبر الزمن عن طريق آلة التصوير، على خاطرش لما صور هو يقول لما أخذت لي الصورة وليت في شارع آخر. ويمكن أن نقول قصة سيرجي بقات من أغمض القصص في العالم، على خاطرش ما صابوا لها حتى تفسير، وعلى خاطرش وش كان يقول سيرجي كله كان حقيقة ومثبت بالوسائل ومثبت بكل حاجة. وبقات كما نقولوا
المقابلة تاع سيرجي والطبيب مسجلة، راح نحطها لكم الآن تشوفوها. نتمنى إن شاء الله اللي عجبوا الفيديو يضغط زر الاشتراك ويدير جام، ونتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا من القصة.